السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في التتمة ديال الدروس الخاصة بالكور دو ماركتينغ غادي نشوفو لو سيبلاج اللي هو درس عنده علاقة كبيرة بالدرس السابق اللي متعلق بالسيغمونتاسيون. نشوفو شنو هو السيبلاج. Après avoir identifié des groupes homogènes de clients par la démarche de segmentation, l'entreprise doit déterminer la cible des actions, c'est-à-dire le ou les segments de clientèle à qui il va proposer son produit et vers qui il dirigera ses actions. يعني من بعد ما كناخدو المارشي وكنقسموه لمجموعات اللي هما متجانسين يعني اوموجين اللي سميناهم لي سيغمون دو مارشي اوموجين. كتجي مرحلة أخرى اللي هي السيبلاج. باش نفهمو أكثر وبطريقة أوضح نعطي مثلا المارشي ديالنا حددناه على حسب الجنس، خدينا فقط السيغمون ديال العيالات، ومن بعد هاد السيغمون ديال العيالات كنعينو جزء محدد، كنقولو مثلا العيالات اللي فقط كيمارسوا الرياضة، ولا فقط العيالات اللي كيمارسوا مثلا الايروبيك. اذا نمثلو المارشي ديالنا بهذه الدائره. هذه الدائره كتعني انه هذا هو المارشي ديالنا، يعني هذه هي واحد لا سيغمونطاسيون من واحد السيغمون من المارشي ديالنا اللي عيناه فقط بالعيالات اللي كيمارسوا السبور. دونك في هذا السيغمون هذه غادي نلقاو فيها مجموعه من لي سيبل. يعني لا سيبل الاولى مثلا غادي نلقاو مثلا هذا الجزء هذا عيناه مثلا العيالات اللي هما كيديروا الايروبيك، يعني كيهتموا بالسبور لكن كيديروا واحد النوع مخصص اللي هو الايروبيك. مثلا هاد لا سيبل الثانيه مثلا العيالات اللي كيمارسوا مثلا الرياضه ديال الجولف. لا سيبل الثالثه مثلا العيالات اللي كيديروا الجيدو، او لا مثلا التنس، او لا مثلا تسلق الجبال. دونك فهمتوا انه كيفاش خدينا واحد المارشي قسمناه اولا وعينا منه فقط العيالات، يعني حددنا المارشي ديالنا في العنصر الاول على حسب الجنس، يعني اختارينه هو الاول العيالات اللي كيهتموا بالرياضه. من بعد ما يمكنش لونتربريز ديالنا انه يعني تعطي لي برودوي ديالها او لي سيرفيس ديالها لجميع العيالات اللي كيديروا الرياضه، ولكن غادي نحددوا واحد لا سيبل من خلال ديك السيغمون اللي حددناه من قبل. يعني كنعينوا عيالات اللي كيهتموا بواحد النوع محدد من الرياضه، وكل رياضه مثلا التنس او الجيدو او الجولف او مثلا السباحه، كل رياضه عندها لي برودوي ديالها خاصين بها اللي ممكن لونتربريز انها تبيعهم لهاد الفئه هذه، او لا لي سيرفيس اللي ممكن انه تقدمهم لهاد الفئه. دونك فهمتوا كيفاش انه لا سيبل او السيبلاج عنده علاقه يعني علاقه ديريكت مع سيغمونطاسيون. دابا خاصنا نشوفوا شنو هما لي كريتير دو شوا جينيرو دون سيبل، يعني كيفاش شنو هما المعايير او لي كريتير باش كنختاروا واحد لا سيبل. l'adéquation avec l'image de l'entreprise, la compatibilité avec les objectifs de l'entreprise, attrait du segment vise et risque encouru, taille et croissance du segment vise, probabilité de succès de l'entreprise. Donc, أول critère اللي عندنا هو l'adéquation avec l'image de l'entreprise. La cible ne doit pas remettre en cause la perception d'une marque par une rupture brutale avec son historique commercial et communicationnel. De plus, une image de marque favorable et bien ancrée est un facteur de différenciation globale qui doit être renforcé par un ciblage adéquat pour profiter à l'ensemble de l'entreprise et bien évidemment aux produits nouveaux. أول كريتيك عندنا هو l'adéquation avec l'image de l'entreprise، بمعنى خاص يكون عندنا واحد التوافق ما بين لا سيبل اللي اختارينا وما بين ليماج ديال لونتربريز. مثلا لونتربريز في لا مارك ديالها كترمز للياقه البدنيه والرشاقه، هذه هي الصوره اللي كتميز لونتربريز. اذا ما يمكنش ليها يعني لهاد لونتربريز هذه تاخذ واحد لا سيبل ديال العيالات اللي مثلا العمر ديالهم فايت 80 سنه، ولا مثلا اونتربريز معروفه في الصوره ديالها في الاذهان ديال يعني ديال الناس ولا ديال لي كونسوماتور بلي لي برودوي ديالها كلهم كيتصنعوا من مواد اللي هما طبيعيه وصحيين. وتجي مثلا هاد
لونتربريز هادي وتسيبلي العيالات اللي كيدخنوا. دونك هنايا ما كاينش واحد التوافق ما بين ليماج ديال لونتربريز وما بين لا سيبل اللي كتختار، لانه هاد لا سيبل كتولي مضاده للعلامه التجاريه، يعني لا مارك ديال لونتربريز. دونك دائما خص يكون واحد التوافق ما بين ليماج ديال لونتربريز وما بين لا سيبل اللي كتختار. الكريتير الثاني اللي عندنا هو la compatibilité avec les objectifs de l'entreprise. La cible retenue doit être compatible avec les grandes orientations de la politique générale définie par ses dirigeants. يعني تكون لا سيبل متوافقه مع الاهداف ديال لونتربريز. فاش غادي نوصلوا للماركتينغ استراتيجيك غادي نفهموا اكثر، لكن نوضح ما امكن. يعني اي اونتربريز كيكون عندها الماركتينغ استراتيجيك اللي من خلاله كتحدد لي غراند زوريونتاسيون، يعني التوجه ديال لونتربريز على المدى الطويل، مثلا على مدى ديال 5 سنوات. اذا ديك لا سيبل اللي كتختار لازم تكون متوافقه مع دوك الاهداف الكبيره اللي كتتجه ليها لونتربريز، حيث كذلك في الماركتينغ كنلقاو اهداف اللي هي على المدى القصير واهداف على المدى الطويل. كما كنشوفوا مثلا في لا كونطابيليتي عندنا لي زيليمون اللي كيكونوا ا لونغ تيرم و لي زيليمون اللي كيكونوا عندنا ا كور تيرم. دونك لا ميم شوز في الماركتينغ عندنا بعض لي زوبجيكتيف اللي كيكونوا ا لونغ تيرم اللي غادي نشوفوهم في الماركتينغ استراتيجيك او اللي كتسمى الماركتينغ ابروفوندي، وعندنا كذلك لي زوبجيكتيف اللي كيكونوا ا كور تيرم. اذا هاد l'objectif هذا يعني la compatibilité avec les objectifs de l'entreprise خاص يكون يتحترم فاش نبغيو نحددو واحد لا سيبل معينة. الكريتير الثالث هو attrait du segment vise et risque encouru. Chaque segment doit faire l'objet d'une analyse opportunité-menace. يعني كنشوفوا شنو هي الجاذبيه ديال لا سيبل وكذلك شنو هما المخاطر اللي غيواجهونا في ديك لا سيبل، وغادي نشوفوا في الدروس الماجيه كيفاش كنديروا التحليل ديال لي زوبورتونيتي اي لي موناس، ومن خلال واحد لا ماتريس اللي كنسميوها لا ماتريس سوات كندرسوا من خلالها لي زوبورتونيتي او لي موناس، يعني الفرص والاكراهات اللي كيتواجدوا عندنا في واحد المارشي او لا واحد لا سيبل معينه. Le critère الرابع هو la taille et croissance du segment vise. Les ressources de l'entreprise représentent une contrainte naturelle dans le choix d'une cible, si bien que la taille du segment visé doit être compatible avec le potentiel de l'entreprise. C'est pourquoi, généralement, les petites entreprises s'attaquent à des segments étroits, bien spécifiques et bien délimités. Les niches. يعني الحجم والنمو ديال ديك لا سيبل. مثلا اونتربريز الا كانت متوسطه ولا صغيره خاصها تستهدف واحد لا سيبل اللي قادره انها توفر ليها الحجم ديال لي برودوي اللي كتحتاجها ديك لا سيبل. مثلا انا اونتربريز ولا السيبل فيها 70,000 شخص وكلهم كيستهلكوا برودوي، يعني برودوي ديالي بشكل يومي، ولونتربريز ما قادراش يعني دير البرودكسيون ديال 70,000 يونيتي في النهار ودير ليها يعني ديستريبيسيون. اذا لونتربريز خاصها تاخذ واحد لا سيبل اللي قادر عليها، ما تكونش كبر من لي ريسورس ديالها، يعني لي ريسورس بمختلف الانواع ديالهم اللي متوفرين عندها، وكذلك ما تكونش صغيره بزاف. ومن جهه اخرى نشوفوا لا كرواسونس، يعني النمو ديال ديك الفئه واش كتزاد مع مرور الوقت ولا غادي وكتنقص، يعني ديك لا سيبل اولا دوك الناس اللي كيكونوا لينا لا سيبل اللي اختارينا خاصنا نعرفوا واش كيتزادوا، يعني واش ديك لا سيبل غاديه وكتزاد في الحجم ديالها وفي العدد ديالها، او لا العكس غاديه وكتنقص. مثلا كيفاش غادي نعرفوا؟ مثلا كما قلنا في الامثله ديال الرياضات، مثلا كنشوفوا واحد الرياضه واش مع السنوات غادي وكيكون عليها الاقبال، او لا مع مرور الوقت غاديه وديك الرياضه يعني ما بقاوش الناس كيمارسوها. دونك هذا معيار اللي غادي نحددوا به يعني لا كرواسونس ديال سيغمون اولا ديال لا سيبل ديالنا اللي خاصنا نختارو. قبل ما نكمل حاولوا انكم ديروا لايك لا فيديو كتشجيع علينا باش نبقاو مستمرين ان شاء الله. شكرا لكم. دونك الكريتير الخامس هو probabilité de succès de l'entreprise. La probabilité de succès est liée à deux groupes de facteurs interdépendants: les forces et les faiblesses de l'entreprise et du produit,
la réponse prévisible du segment étudié face à ce produit. يعني شحال هي احتمالية ديال النجاح ديال لونتربريز مع ديك لا سيبل، وهاد الاحتمالية ديال النجاح كنحددوها بمجموعة من الأمور. أولا لي فورس اي لي فيبليس ديال لونتربريز، يعني شنو هما نقاط القوة ونقاط الضعف ديال لونتربريز. وكذلك كنحددو من خلال لا ماتريس سوات اللي غادي نشرحوها من بعد كيفاش مثلا كنشوفو لي فورس اي لي فيبليس. مثلا لي فورس كنشوفو لونتربريز مثلا واش عندها واحد التجربه طويله في واحد الميدان محدد مثلا ديال الرياضه، او لا مثلا لي فيبليس انه ما عندهاش يعني ناس متخصصين في ذاك المجال. دونك بهكا كتدرس لونتربريز يعني لي بوين اللي فيهم قوه، او يعني لي فورس او لي فيبليس ديالها. دونك ملي غنوصلوا لا ماتريس سوات غادي نشرحوا هاد الامور هادو ونضبطوهم. وكنشوفوا كذلك لي كونسوماتور بوتونسييل، يعني الاشخاص اللي محتمل يكونوا دي كليون فيديل من بعد. كيفاش انه واحد الشخص كيكون كونسوماتور بوتونسييل، يعني حاليا ماشي هو واحد الكليون اللي كياخذ من عندنا، ولكن كاين احتمال كبير انه فقط الى عرف بلي راه متواجد واحد البرودوي معين ممكن انه من بعد يبقى يكونسومي. دونك هذا هو اللي كيتسمى بالكونسوماتور بوتونسييل، يعني كونسوماتور اللي هو محتمل من بعد انه يبقى يكونسومي البرودوي ديالنا. كذلك كنشوفوا لا كاليتي ديال البرودوي اللي كنقدمو، ولا كاليتي هنايا من جانب ديال البرودوي نفسه ومن الجانب ديال ليماج ديال البرودوي، ومن خلال الصوره اللي مترسخه في الاذهان ديال لي كونسوماتور على البرودوي ديالنا. وكذلك القدره ديالنا على المنافسه مع لي زونتربريز الاخرين اللي كتقاد او اللي كدير لا برودكسيون نفس البرودوي. اذا كل هاد العناصر هما باش كنحددوا النسبه ديال النجاح ديال واحد لونتربريز في واحد لا سيبل معينه. وفي الموقع المقاول غادي نخلي لكم مجموعه من لي ديفينيسيون اللي ممكن انهم يتعطوكم في لي زيكزامان ديالكم واللي كيكون عندهم علاقه مع هاد الشابيتر هادي، وكذلك بعض لي كيستيون وامثله على لا سيبل.